السلام عليكم. وصل هذا الترتر ابو الوجبة جديدة، الوان جديدة، تشكيلات جديدة. هذا جبي تطريز ومبلك، هاي فراشة، هذا نمر، بس اكو بيهن اختلافات. يعني مثلا هسه هاي بيها مثلا عين حتى على مود الالوان لا تتكرر. هذا الفراشة بيها هم تشكيلات معينة، يعني مو كله، انه مرات اكو مثلا هسه هذا جلد الحية مو كله هيك. وهذاك اللي يريد يحجز خليه يحجز بسرعة، لان بقن هذني هاي من ضمن 5 شلفان، بقن بس هذني 2 4 6 7.